السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة ديديجا كوزال ومرحبا بكم في فيديو جديد. كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير واموركم على احسن ما يرام. اليوم كيف ما كتشوفوا في الفيديو غادي نبارطاجي معكم المفضلات ديالي لفصل الصيف، يعني هادشي اللي قدامي دابا وغادي نبارطاجيه معكم راه زعما في متناول الجميع، واي وحده تقدر تشريه، سواء تكون بنت الشعب تقدري تاخدي غير من المصروف ديالك وتشري هذا ال produit اللي غادي نبارطاجي معكم اليوم. وبالنسبة للناس اللي دخلوا جداد للقناة غادي نقول لكم مرحبا بكم. غير هو ما تنساوش انكم تابوناو في page دي ديجا كوزال وتفعلوا خاصية الجرس باش يبقى يوصلكم كل جديد. والناس اللي كيتابعوني من برا المغرب، الجزائر، العراق، تونس، المملكة العربية السعودية، اليمن، وكاينين دول صراحة بزاف اللي كيتابعوني، غادي نقول لكم مرحبا بكم، اهلا وسهلا بكم، و مرحبا بكم في قناة ديديجا كوزال اللي هي مغربية، وانا كنفتخر بانكم تتفرجوا في الفيديوهات ديالي، بالاخص الفيديوهات ديال الوصفات الطبيعية. غادي نبقى دائما في كل فيديو غادي نقول لكم حتى طيح عوينتكم على شي فيديو اللي كتستافدوا منه واللي كيعجبكم. المهم نبداو على بركة الله. عندي هنايا حوايج ديال الجسم، ديال اليدين، وديال الوجه، صافي هادشي اللي كاين، وديال الشعر وديال الشعر. المهم غادا ندير لكم باول حاجة اللي هما اليدين. غادي نشارك معكم هذا افضل مرطب عندي ديال اليدين، هو هذا، كنتمنى يبان، هو هذا. غادي نتلقاوه في بيم، راه فيه SPF 15 وما فيهش l'alcool وما فيهش البارابين، فيه زيت اللوز الحلو، فيه ال vitamine E، vraiment كي hydrater في هاد الوقيته ديال الشمس، وفي نفس الوقت تيحمي لك يديك، في نفس الوقت تيحمي لك يديك من الشمس. عرفتوا الترطيب ديالو زوين، والريحه ديالته بحال شاريه شي حاجة من ال pharmacie، يعني ريحته طبية، vraiment طبية وزوينه. غادي نتلقاو هذا في بيم. دابا غادي ندوزو للوجه. غادي نشارك معكم هادو ديال كيس بيوتي، هما ديال كيس بيوتي. هادو خديتهم من عند ال parfumerie. هادو كنت خديت pack جوج، ما عقلتش واش 50 درهم ولا 1100. هذا primer وهذا fixateur ديال الميك اب. عرفتوا المهم بنات الشعب اللي تيشوفوا شي primer ولا شي fixateur ديال الميك اب ما كيقدروش انهم يشريوه. هاد جوج احسن وحدين، هذا زوين وهاد ال fixateur عرفتوا راه خطير، راه تيفيكسي الميك اب ما تيتزعزعش من بلاصتو واخا تبقاي، عرفتوا تيبقى الميك اب ثابت النهار كامل ما تيتحركش من بلاصتو، والثمن ديالهم جد مناسب. وحتى انا راه بحالي بحالكم، حتى انا راني بنت الشعب، حتى انا رانا مزلوطه، واليوتيوب راه ما تنتخلصش منه وما خدامه ما والو. المهم هاد الجوج زوينين، انا لقيتهم عند شي مول ماكياج، غير خذوهم راه تيجيو في كريطينه بجوجهم. ثاني حاجة غادي نشارك معكم هاد الماسك هذا اللي تيتباع في بيم، حيت حنا البنات ما تنزعموش على les masques وما تنزعموش على هادشي اللي تيتباع، ما تيدوي عليه حتى شي واحد. المهم هذا ماسك تيحيد les points noirs، هو في البيض، نوريكم كيفاش داير، هانتوما شفتوه، هو راه في البيض، عرفتو vraiment زوين، تيحيد les points noirs و les points blancs، وتينقي الوجه وكيخلي لك الوجه ديالك رطيطب وزوين. ما عقلتش خديته انا وقيله ب 30 درهم. هذا غادي نتلقاوه في بيم، packaging ديالو راه في الكريم غلوق. وغادي نبقاو في الوجه وغادي نشارك معكم هاد الجوج، ما عرفت مالي كلشي اغلبية اللي غادي نبارطاجي معكم اليوم كاينين في بيم. المهم هادو تيتباعوا في بيم جوج 49 درهم، زوينين. هذا fond de teint وهذا concealer. هذا la couvrance ديالته شوية ما تتغطيش، يعني ماشي fond de teint تقدر ديريه في العراس ولا شي حاجة. هذا داير بحال BB crème، بحال CC crème، يعني خفيف بزاف على البشره. ال concealer لا، ال concealer شوية la couvrance ديالته طالعه. بعض المرات انا تندير ال concealer لوجهي كامل، وهذا تنديرو غير لبعض البلايص. المهم هذا لقيتوه خذوه زوين. بالنسبة للبنات اللي البشرة ديالتهم قمحيه بحالي ياخذوا هذا médium، هي راه مكتوبة فيه médium، هما راه كاينين بزاف. وهذا مكان. وغادي ن partager معكم هذا ma coup de cœur، هذا شي حاجة واعر خطير. هاد الماسكارا هادي ديال الكولاجين، هذه شي حاجة فوق من زوينه، شي حاجة فوق من رائعه. نوريكم الشيته ديالتها شحال رطبه تبان. شوفوا بلاتي صبر، عرفتوا الشيته ديالتها رطبه مبغاتش تبان. عرفتوا الشيته ديالتها شوف رطبه وما كيتعلقش في الشفران، ما كيخليش لك داك التفرتيت تحت من عينيك. واعر واعر هذا. الا بغيتوه ما عرفتش واش غادي تلقاوه عند les parfumeries، غادي تلقاوه قليل. الا بغيتوه غادي نخلي لكم هنايا ال page منين تاخذوه. عرفتوا راه زوين بزاف. هذا تيدير 90 درهم 80 درهم. غادي نخلي لكم ال page هنا منين تاخذوه، راه واعر واعر واعر، غادي ترحموني عليه. البنات اللي عندهم الشفران، البنات اللي عندهم الشفران راه زوين، ما تيعلقش لكم شفرانكم. راكم عارفين البنات اللي عندهم الشفران تيديروا شي ماسكارا تتعلق لهم شفرانهم، تيبغيو غير يمشطوهم ويبانوا مفرقين وزويونين. هذا ما كيعلقش الشفران، زوين خاطر خاطر. واخا نضل نهضر خاطر، غادي نخلي لكم هنايا ال page منين تاخذوه. ودابا غادي ندوزو للشعر. ندوزو للشعر، غادي نشارك معكم هاد الزيت هذا، هاد السيروم. هاد السيروم هذا غادي تلقاوه عند les parfumeries، قرعتو راه ديال الزجاج، غادي تلقاوه عند les parfumeries، داير 30 درهم. هذا راه ما يمكنش شحال زوين للبنات اللي شعرهم ناشف. اما البنات اللي شعرهم مزيت ما يلقش لكم. عرفتوا قطيره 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 تتزيت، غير قطيره. نتوما شوفوا عرفتي شحال هو كاين عندنا في الدار. البنات اللي شعرهم ناشف ديروا منه غير شوية، راه زوين وفيه بزاف الالوان، ولكن هذا اللي ريحته غزاله فيه بحال. المهم راه غادي تمشيو عند ال parfumerie وغادي نتشمو فيه بحال les fruits، بحال. المهم ريحته زوينة. هذا هو تيدير 30 درهم. ودابا غادي ندوزو للجسم وفي نفس الوقت الوجه. المهم كاين هاد المقشر هذا، هادو معروفين، انتم شوفوا شحال بقى فيه. عرفتوا واعر زوينين كاع النكهات اللي فيه، وكاع زعما الخضر ولا مثلا ديال الفحم، يلاه تقاد ليا ديال الفحم، ديال الكوك، ديال اللوز، كلهم واعرين، ديال الزيتون كلهم خطيرين. هذا تيدار للجسم، تتقشروا به الجسم ديالكم، تتقشروا به وجهكم، عرفتوا تيخلي الجسم ديالكم رطب، وجهكم تيخليها رطب. vraiment فيه دوك الحبيبات الصغيورين اللي تيدخلوا المسام الرقاق وتيقشروهم. هذا تناخذوه دابا ولا غالي، تناخذوه ب 30 درهم. هذا حتى هو كنصحكم به، ما كنتفرقش عليه في الصيف، حيت بعض المرات تتكون زربانه ما كتقدريش ديري القهوة. هذا مكان. وثاني حاجة انت اختي تيدور عندنا مول الدجاج اللي ما بغاش يشري الدجاج سمحوا لي على الصداع. المهم بعدا تنصور لكم بيجامه حيت راني كاينه غير في الدار. هادو ديال نيفيا تيكونوا promotion في مرجان، عرفتوا راه واعرين. انا غادا نوريكم شحال من وحده كانت عندي، تنخبي ال packaging ديالهم، ما عرفتش واش نتوما بحالي فيما تساليكم شي حاجة تتخبيو الزجاج ديالها. المهم هادو الزوينين تيحافظوا لكم على الابطين ديالكم، تيكونوا promotion في مرجان، تيكونوا دايرين لهم 23 درهم 24 درهم، هما normalement تيديروا 37 درهم. بلاتي نوريكم، ها هما. هاد الجوج، هادي غلاقتها خضراء وهادي ديال الشبه، وعاده باش كاينه هادي في الشيبي. المهم راه واعرين خطيرين هادو اللي لقيتهم في مرجان، غير خذوهم. وغادي نبقاو في الجسم، غادي نشارك معكم هذا كنحماق عليه هكا، كنحماق عليه لا هكا كنحماق على الجليسيرين، تنديرو للجسم ديالي، تنديرو لايديا رجليا، هذا العشق ديالي لا في الصيف لا في الشتاء. هذا واعر، هذا تيفتح اللون ديال اليدين ديال الرجلين ديال الجسم وتيرطب. تنديرو في الوصفات، الا بغيتو وصفات راه كنحط بزاف ديال الوصفات في التيك توك، غادي نخليه لكم هنايا. تنحط بزاف الوصفات في التيك توك وداكشي ديال الطبخ، كيكات، داكشي خفان زربان ديال 3 دقائق. المهم هذا واعر، كناخذو من مرجان، ما تاخذوهش من عند مالين المكياج، خذوه من مرجان. اللي كتاخذوه من عند مالين المكياج، واحد النهار تحزيت وخديته من عنده، عرفتو ريحته ما زويناش. المهم هذا راه تيدير تقريبا شي 20 درهم ولا 25 درهم، واعر، جربوه وردوا عليا الخبار. وغادي نبقاو في الجسم وغادي نشارك معكم فازلين ديال الجسم. هذا عرفتو زوين، تيرطب، كنتي غادي طايح، كيرطب الجسم، تيخلي واحد الريحة زوينة في الجسم، زوين زوين. عرفتو تلاحظوا الفرق في الجسم ديالكم ملي كتبقاو تستعملوه بزاف. انا دابا تقريبا شي عامين وانا كنصحكم بفازلين، كاين ديال الكاكاو، كاين هذا باقي ما تقاداش ليا، بغيت نجرب حتى ال rose كيف قلت لكم، بغيت نجرب حتى ال rose، عرفتو زوينين وكيخليو الريحة زوينة في الجسم. وغادي نبقاو في الجسم وغادي نشارك معكم Dove ديال الطيل الاخضر، عرفتو ريحته واعرة، تيدير 30 درهم، هذا تناخذو من مرجان. عرفتو ما يمكنش ريحته تتبقى تقريبا شي 4 ايام، فيما تديري التريكو ها ولا تتحيدي حوايجك ولا شي حاجة تتعطيك الريحة ديالته. عرفتو واعر، فيه بزاف ديال النكهات، ولكن انا تيعجبني هذا حيتاش فيه الطيل الاخضر. راكم عارفين الطيل الاخضر تيساعد على انه ما يبقاش عندك الحبوب في le corps ديالك. والبنات الا بغيتو وصفات ديال التبريمات اللي كيحيدوا الحبوب اللي كينقيو الجسم، دخلوا عندي التيك توك اللي غادي نخلي لكم هنا وغادي نخلي لكم في صندوق الوصف، دخلوا عندي تما كاينين وصفات غزالين، وصفات خطيرين، تبريمات، مقشرات اللي غادي يهنيوكم من الحبوب وغادي يفتحوا لكم اللون ديال الجسم ديالكم وغادي يوحدوا لكم اللون ديال الجسم ديالكم. وهذا ما كان، وما تنساوش تابوناو في chaîne يوتيوب ديال ديجا غزال، وما تنساوش تدخلوا عندي التيك توك، تما راه كنكون حاضره ناظره تما، والانستغرام غادي نخليهم لكم هنايا ولا غادي نكون déjà كتبتهم لكم. وسمحوا لي مصوره لكم بيجامه في الدار، وقولوا لي كيفاش جاتكم. البنات الا بغيتوا البيجامات راني تنخيط يا اختي، رانا خياطة، كنخيط البيجامات، تنخيط الكساوي، 7 صنايع والرزق ضايع. غادي نخلي لكم ال page هنايا فين تدخلوا الا بغيتو كسيوات، بغيتو عبايات ولا شي حاجة بحال هكا. المهم ما تنساوش تخليو ليا like، حيتاش ال like هو اللي كيطلع الفيديو، هو اللي كيوصلوا الناس وحدين اخرين. وعلى اليوتيوب انا كنحط فيديوهات باقا ما كنتخلصش منه. وهذا ما كان، ما تنساوش تقولوا لي واش كيعجبكم بحال هذا النوع ديال الفيديوهات نبقى نديرهم لكم. وبسلام عليكم، bye bye، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. خليت لكم الراحة، بسلامه.